السلام عليكم ورحمة الله أصدقائي. اليوم رحت نشري الحليب عند واحد الحانوت معرف نشري عليه. دخلت، السلام عليكم السلام، نصيب الحليب، قال لي كاين، راه كاين برا. خرجت نصيب واحد ال cajot فيه واحد 10، 11 حتى 12 شكاره صغيرة تاع حليب. كي بغيت نروح نطاطي ونجبد الحليب، نصيب واحد السيد واقف قدام ال cajot ثماك، مواطن. قال لي لا، انا راني باين ندي هذو كاع، بطريقة فظه، شرسه، agressive. قلت له بصحتك ودخلت. مزية مول الحانوت شاف ال geste، خرج ليه، مانيش عارف شا قال، وجاب لي ربعه، حطهم ليه عند الحانوت. قال لي هاك الشيخ ربعه. قلت له لا لا، قلت له ربعه وبزاف عليا. ديت زوج وخليت له زوج اللي بغا يديهم. و c'est vrai جا واحد اخر يديه.